Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh and welcome in our class number 10. In today's class we will talk about the task work or out-turn work, okay? And calculating the cost of labor. Calculating the cost of labor or out-turn work, it's very important for you to calculate uh, this type of works that depends uh, on uh, on labor charge work or projects. So the capacity of doing work by an artisan or skilled labor in the form of quantity of work per day is known as the task work or outturn of the labor. يعني الإنتاجية اللي ينتجها العامل يسموها task work or outturn، يعني العائد من العامل. كم إنتاجية العامل؟ the capacity of doing work by an artisan. artisan يعني skilled labor or skilled labor أو يعني فني أو كذا. In the form of quantity of work per day. Quantity of work per day يعني هي ال productivity، كمية الإنتاج اللي يطلعها. يسموها outturn أو يسموها task work. The outturn of work per artisan varies to some extent according to the nature, size, height, situation, and location, etc. In bigger cities, where specialized and experienced labor is available, the outturn is greater than small towns and countrysides. In well-organized work, less labor is required. طيب الآن بالنسبة لإنتاجية العامل ما تقاس من عامل إلى عامل، يعني ما تقاس على أنها ستاندرد، وإنما تختلف من عمال إلى عمال ومن بلد إلى آخر ومن مكان إلى مكان حتى في داخل البلد نفسه. في عمال متخصصين واحترافيين موجودين في مكان معين. يعني عادة ايش يقول البيجر سيتيز والكابيتال العاصمة تكون فيها العمالة اللي هي احترافية أكثر. وطبعا يختلف أيضا باختلاف قوة العمال، باختلاف حجم يعني القوة الجسدية أو الحجم الجسدي للعامل، باختلاف الأوقات أيضا. يعني معروف في مثلا إن في رمضان مثلا تكون الإنتاجية أقل، في الصيف تكون أقل من الأيام الباردة. مثلا في الأيام الباردة جدا تكون طبعا أيضا أقل، الأجواء الاعتيادية تكون الإنتاجية فيها أعلى. العمل في مكان عالي مثلا يكون الإنتاجية أقل أكيد. يعني مثلا العامل حتى لو مثلا تشتغل بلاسترنج أو تشتغل بلوك وورك ما يحاسب عليها مثل الحساب. يعني البلوك وورك اللي يشتغل في الدور الأرضي حسابه يكون أرخص من البلوك وورك اللي يشتغل مثلا في الدور الأول والثاني والثالث وهكذا. فبالتالي لازم يؤخذ هذا في نظر الاعتبار، لأن إنتاجية العمل تقل، يحتاج يرفع الماتيريال، يحتاج يرفع المواد، يحتاج يعمل من على السكافولدينج بارتفاعات عالية. فكل هذه تأثر على الإنتاجية، وبالتالي تلاحظ أن الأسعار تختلف من طابق إلى آخر. يعني كذلك البلاسترنج مثلا على سبيل المثال البلاسترنج الخارجي يكون أغلى من البلاسترنج الداخلي. يعني لأنه الارتفاع هناك من داخل المبنى يكون الارتفاع واطي، ارتفاع المبنى من الداخل 4 متر، 4 متر 5 متر على حسب، أو 3 متر حتى. برا لازم يصعد سكافولدينج من الدور الأرضي وهكذا. فإنتاجية العامل تختلف باختلاف العوامل المتعددة اللي ذكرناها. Okay, so the calculating the cost of labor. In order to calculate the cost of labor, we have to take into account that not only the net monthly salary is the expense of that labor. لا تأخذ بنظر الاعتبار لما ذكرنا في المثال السابق أو الاكسرسايز السابق أنه السعر المبلغ اللي هي قلنا 180 أو 120 ريال هو هذا المبلغ اللي أنت تعطيه للعامل أو تنزل للعامل في حسابه آخر الشهر فقط. There must be a precise calculation for all the incurring costs related to the laborer, to name but a few: the air flight tickets, whether return or one way, the insurance, the visa expenses, the bonuses, and the visa medical check, and etc. يعني هذه كلها بالنسبة لنا مصاريف تصرف على العامل، وإن كان قد تكون قسم من عندها مرة واحدة في السنة أو في السنتين، لكن هذه كلها تحتاج أنه تؤخذ بنظر الاعتبار وتقسم على عدد شهور السنة أو على عدد شهور العقد المتعاقد فيه مع العامل، وبالتالي يظهر كم مبلغ كم ريال المبلغ اللي يأخذه هذا الشخص. فمثلا إذا قلت لك هذا العامل راتبه 100 ريال مثلا اللي هو ينزل الأساسي، أوكي 100 ريال، فبالتالي أنت عندك عوامل أخرى أو العناصر الأخرى اللي هي
flight tickets, insurance, visa expenses, bonuses that you give him, or the medical checks that he has to make before he comes or after he comes. All these things has to be taken into account when you calculate the cost of this labor per month. It's not only the primary or preliminary salary that he takes in his bank account or by check monthly basis. Okay, so now we have the same, this is the same thing. It is the same question, same exercise like before. So we will take it also in solution, in our solutions. So in this column, we have the 200 mm and 450 mm cross section. That means width and length. And the height is 3 meters, mentioned here. And its reinforcement is different now. It's 4, 5, 20 mm bars. These are the main bars, in fact. Okay. These are the main bars. And links or stirrups will be like this, 200 mm. So you see, the same like before. Assume the column height is the up length top. Okay, so the concrete is 4 reals per cubic meter. For formwork it's 6 reals, and for steel work is 20 reals per ton. And the same salaries as above in the table here. The same salaries we will take here for expenses. اوكي طيب، خلونا احنا في البداية نطلع التكلفة. كم بدنا نصرف باليوم على الواحد من هؤلاء العمال؟ كم باليوم بدنا نصرف؟ قسمنا على 30 مرتباتهم بالنسبة للكوست اوف concrete يعني والform work والconcrete sorry steel. These are the amount of money that we pay monthly basis. Okay, so let's go and work on the reinforcement. Main bars, as we said, 3 meters plus the overlap plus the thickness of the slab. From where did you get this thickness of slab? It's not mentioned here. If it's mentioned, it's mentioned. Then take it from the question. If it's not mentioned, we will assume that it's way for the simplicity of solutions. Okay, this is the amount. So we have 4 columns. We will have for number or pieces, 4 columns. Then we will get this much of quantity of steel length, sorry, and by 2.47 we'll get the how many kgs we have for the main bars. So let's go get the stirrups also. We have the length width minus the 25 mm, which is the cover. So we have 2 covers also, and we have 2 widths also. So it will be multiplied by 2 plus the length. This will be the total length, and 2 plus, sorry, these are the 2 hooks. So this is the total length of the stirrups. Stirrups will be, we have 16 stirrups as we said before. We did this calculation before. So if you're asking from where did you get this number 16, it is the same here when we did the calculation, and we have the same column, the same height of the column. Sorry, not this one, this one. Same height, the same spacing, so it's the same. I'm just like simplifying the solution. Now we have 16 here. Okay, so 16 we have this total length, and it will be this much kg. Okay, then the total weight will be this much kg. It has to be in ton. We are not calculating the steel by kgs. الحديد ما ينحسب بالوحدة. الحديد ينحسب بالطن، ما ينحسب بالكيلو. كذلك في أحد الطلاب سألني إجابة على سؤال أحد الطلبة كم كان يحسب عدد أسياخ الحديد. الحديد ما ينحسب بعدد الأسياخ، الحديد ينحسب بالطن. يجيك هي الربطة بها كذا عدد سيخ وفيها محسوبة بالطن عندك. يعني عدد الأسياخ يزداد
إذا كانت الأسياخ مثلا أم 8 أمم، ويقل إذا كانت أم 16 أمم عدد الأسياخ. إذا كنا نتكلم عن طن واحد، طبعا السيخة ب 16 أكثر وزنا من السيخة ب 8. تمام. السيخ الواحد السيخ الواحد 12 متر. هذا نحاول، يعني هذا ما نحس عفوا ما نحاول نحسبه بالطول. طول بالوزن، عفوا الوزن نحسبه، ما ينحسب بعدد الأسياخ. هاي عدد الأسياخ ممكن تحسبها إذا أردت تحسب كم سيخ أنت راح تقطع أثناء عملية التنفيذ أو كذا. كم عشان لا تهدر أثناء عملية التقطيع. فبالتالي تحسب طول السيخ وكم أنت محتاج، والسيخ كم راح تقطع من عنده، وهكذا، وكم سيخ أنت راح تستخدم. هذه أثناء عمل، يعني إذا أنت كنت سايت انجينير مثلا وتريد تحسب عدد الأسياخ، فتحسبها بهالطريقة، يعني عدد الأسياخ عشان الستيل فيكسر يشتغل يعني، وعشان عملية التقطيع. لكن أما أنك تقول أنا راح أشتري 40 سيخ، لا، ما في هذا الكلام. الشراء يكون بالطن. طيب، طلع عندنا الوزن بالكي جي، راح نحوله إلى الطن، يطلع عندنا total weight by ton. So then the total cost of this one will be 15 riyals, as we said, and it will be like this much for this quantity of work that we are doing for the columns. For the formwork, as we said, the formwork we are calculating by square meters. So by square meters, the cost will be 3.9 square meters as we calculated here, and then 16 divided by 20. 16 divided by 20 again. ال 16 على 20 ليش؟ ال 16 هي 16 ريال باليوم احنا ننفق على هؤلاء التيم مال الكاربنترز، يطلعوا لنا 20 متر. فمعناها تكلفة المتر احنا نريد نطلع، حتى نضربها بعدد الأمتار اللي طلعناها بالنسبة للأعمدة. تمام. فبالتالي نقدر نطلع تكلفة العمود الواحد، والكونكريت كذلك. ثم بعد ذلك ممكن نحسب total cost if it is required. Okay, so this is for question number 3.4. Okay, for the next question, now this is a different question. This is what I have taken from site myself. It's my photo. Okay, and I just wanted to make a question or exercise from this practical case that I had in my work. It's easy, not that much. It's not that much complicated. We have we need to calculate the cost of labor charge of fixing the following items on 230 pedestals. This we call it pedestal. Okay, so there is a footing here underneath the backfill. Then this is a pedestal. They call it pedestal. Then afterwards the plinth beam will come over this one or whatever might be. It might be here. In our case, there should be steel columns. هذا يسموها رقاب الأعمدة، يسموها البيدستال. هي تطلع مرات تكون بعدها يجي البلينث بيم والسلاب جريد. أو هنا في هذه الحالة اللي احنا كنا شغالين فيها، هي عبارة عن أعمدة ستيل فريم، ستيل راك. أوكي، اللي هو عبارة عن هيكل حديدي، أعمدة وجسور حديدية. طيب، في الأعمدة هذه أو البيدستلز هذه insert plate fixing into the concrete. في بليت مربع، بليت عادي، بليت حديد لازم يكون يتثبت على وجه العمود، 1 2 3 4. تمام. هذه الفرضية الأولى. الفرضية الثانية angle fixing into the pipe trench. If we have pipe trench، هنا طبعا ما ظهر عندك في الصورة. pipe trench ممكن أنا أرسم لك إياها بعدين، يعني إذا جاء سؤال في الامتحان أو كذا أو غيره. البايب ترنش يكون على شكل هكذا، يعني مستطيل. خلينا نحاول نرسم لكم إياه. يكون هكذا. تمام. هذا جدار. خلينا نرسم على شكل جدار. هذا جدار. أوكي. بعدين هذا جدار ثاني. تمام. هذه خلينا نقول هذا السلاب أو هاي الأرضية، وهذا الترنش عبارة عن مجرى، يعني يكون هنا مثلا ماشي فيه بايبس داخله، ولذلك يسموه بايب ترنش. عبارة عن ترنش تحت الأرض. تمام. يعني هذا مستوى الأرض، هذا مستوى الأرض.
تمام، ومستوى الأرض منها أيضا. هذا مستوى الأرض، ويكون هذا تحت الأرض، وفي بايبس ماشية تحت الأرض. فحتى يحمي البايبس اللي ماشية تحت الأرض يسوي لها ترنش خرسانة. فإذا تريد تركب يقول لك انجل فيكسنج، في كفر هنا يجلس على هذا، يغطي هذا الترنش، يعني في كونكريت كفر يجلس فوق الترنش. كونكريت سلاب تجلس على بالضبط هكذا، يعني فوق هذا وتغطيه. تمام. لكن لما تجلس هذا، ما المفروض يجلس كونكريت على كونكريت، يصير كراك في الكونكريت. تمام. فايش يحطون عادة؟ مؤخر هذا على الجنب. يحطون عادة حديد رينج بهاي الطريقة، خلينا بدون رسم، بهذه الطريقة، على شكل زاوية انجل كذا. تجلس هنا على هذا الجانب، وتجلس هنا على هذا الجانب، وبالتالي لما يجي هذا الكونكريت يجلس على الستيل، ما يجلس على الكونكريت، كونكريت على الكونكريت مباشرة. هذه يسموها انجل فيكسنج into the pipe trench. تمام. into the pipe trench concrete wall during formwork. يعني هذا طبعا راح تركبها اثناء ما انت تصب الخرسانة، وهذه الابعاد مالتها مواصفاتها يعني. وهذه تحسب بالرننج ميتر، هذه تحسب بالنمبر، يعني الانسرت بليت ما نحسبها بالوزن. تمام. طبعا ممكن تحسبها بالوزن، ممكن، بس ما في داعي نحسبها بالوزن. ليش؟ نفس المبدأ، اللي هو انه انت ما اذا كانت البليتس هذه موحده، فبالتالي نحسبها بالوحده. ليش نحسبها بالوزن؟ لو كانت البليتس هذه كل واحده على شكل مختلفه، يعني على حجم او مساحه مختلفه، بالتالي نحسبها بالوزن. نفس فكره ايش؟ مبدا ايش؟ مبدا الفوليوم، الحساب بالفوليوم او الحساب بالبلنت اريا. تمام. اذا كانت الارتفاعات مختلفه نبدي نحسب بالفوليوم، اذا كانت الارتفاعات ثابته نحسبها بالاريا. هكذا هذه تحسب بالنمبر لانها كانت ثابته في المشروع عندنا. والانجل فيكسنج بالرننج ميتر بالطول. اوكي. والفاونديشن بولت فيكسنج فور في اذا شايفين هذه الصوره، عندك البولت هنا، عندك هنا في هذه الصوره 6 بولت عند كل بيدستل، يعني كل بيدستل ب 6 بولت، هنا 6 وهنا 6 وهنا 6. هنا في مثالنا عندنا يقول لك foundation bolt fixing for the for up to 20 and 40 dia. يعني هذا البولت في بولت احجام مختلفه. فعندك الأحجام هذه التسعيرة كيف البرايسنج for this one. If it's from 20 mm until 24 mm, from 20 mm until 24 mm, the price will be 1 ريالز. اوكي، 1 ريالز. طبعا هاي الأسعار مو حقيقية، ما أنا جايبها من المشروع يعني، بس كذا يعني تقريبا. تمام. بالنمبر. طيب أنت الحين ركبت مثلا 6 بولت. You fixed 6 bolts, that means you can claim 6 ريالز because each bolt you fix it is 1 ريال. طبعا عملية التثبيت هذه مو سهلة، أبد مو سهلة، لأنه هذا في ليفل البولت وفي coordinates وقصة. تمام. طيب إذا البولت كان أكبر حجمه 24 to 30 mm داير، ريال و100. طيب إذا كانت 30 to 30 36 1.2، على حسب الداية مال هذا، ماخذيها رينج يعني من 24 إلى 24 بهالسعر، ومن 24 إلى 30 بالسعر الثاني، وكل واحدة لها سعر تثبيت فقط يكون بهذا السعر by numbers. okay. Then pocket fixing up to the 200 mm size including removal formwork of pocket. في pocket هنا في نص، هذا ما ظاهر عندك في قلب البيدستل هذه. تمام. تحط نوع من الفوم او الفورم وورك في داخل العمود، بحيث لما تصب الخرسانة when you level the concrete here من التوب، ترفع هذا يطلع كأنك الخرسانة هذه فلات، وفي نصها بوكيت كأنه بوكس كذا محفور فيه. هذا أيضا له تسعيرة بالسعر، بالوحدة عفوا. تمام. طيب السؤال ايش رايك؟ هاي المعلومات كلها موجودة عندك، انت المفروض من عندك تاخذ المعلومات اللي تحتاجها من هذا الجدول، او من هذا خلينا نقول البي او كيو. Dimension for pedestal. Pedestal أبعاده 60 في 60 or 600 by 600 dimension. 4 bolts per pedestal. We have 6 here, so in our question it is 4 bolts, not 6. If we have 100 pedestals, 100 from this one, 100 pedestals have 20 mm bolts, type 20 mm bolts, and 30 pedestals have 30 mm bolts, 24 mm bolts for we have 100 pedestals, because we have 230, so 100 and 100 and 30, and each column has 4 insert plates. So if we want to calculate, now I just solved the question by solving or by having, maybe next class we will have the other solutions or other types of questions.
So on this one, we will calculate only the bolt fixing prices or cost. Okay. So 100 pedestals of 20 mm. طيب 100 pedestals have 20 mm bolts. عندك 100 pedestals. Each pedestal has 4 bolts, and the price for this one is 1 ريال. عندك 4 بولت. بالسؤال معطاك انه 4 بولت بالعمود، وعندك 100 عمود، وعندك العمود الواحد ابو 20، لانه هو طالب منك ابو 20 بريال، فيطلع السعر 400 ريال. كذلك بالنسبه للحال بالنسبه ل 30 امم 30 بيدرسونز عندنا منها في 30 و4 فولت بالعمود، وهو 1.2 ريال، وهكذا بالنسبه. وبالتالي total cost for bolt fixing because I want to give more examples questions in the next class inshallah. For bolt fixing, total cost for bolt fixing only will be this much. Okay. Okay, this is the end of our question of our class for today, and thank you very much for watching. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.